رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. फिर से सुने गौर से और प्लीज़ कुरान पाक में नज़र रखें, इधर उधर ना देखें, क्योंकि जब हम इधर उधर देखते हैं तो इसका मतलब है कि वी आर नॉट सीरियस अबाउट इट। और अगर हम इस पर तवज्जो नहीं करेंगे, गौर से नहीं देखेंगे, गौर से नहीं सुनेंगे तो सही से पढ़ भी नहीं सकेंगे, फिर पढ़ेंगे भी उसी तरह बेध्यानी से, पता भी नहीं चलेगा हमने क्या गलती की। इसलिए ध्यान से सुने, देख कर। وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنسِ. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. أجلنا الذي أجلت لنا. फिर से पढ़ें وبلغنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون مهلك القرى بظلم Continue. फिर से मुहलिकल ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما फिर से पढ़ें ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم كما
أنشأكم من ذرية قوم آخرين ذرية كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل फिर से إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من
من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم फिर से पढ़ें, ज़ेर ज़बर पेश का ख्याल करें. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا حجر لا يطعمها إلا وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا خالصة لذكورنا ومحرم
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله फिर से قد ضلوا وما كانوا مهتدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله